يقول في مقطع قصيدة بعنوان رويدة: أي كلمات شعر أكتبها بين وجدان قلبي، هل رأيت يوما وردة تقطف وردة رأيتها بين غرام وجداني؟ لك كل حيث كل محبة كالعطل في كل يكفيك أنك كنت صب صبر منهكي، ظل حبك مهلكي والله إنه أهلكي. لا تسألين لماذا أحبك رفيدة، أنت كل حياتي ويقبض روحي من أجلك، وكأن هذه الدنيا خلقت من أجل حبي، فلا بد أن تكوني ملاك الحب بل حب نفسه. رفيدة، أحب نعمة البصر لأنني أراك، أحب الأيام والقدر لأنهم جمعاني معك، أحب هذه الدنيا لأنك فيها. هل تعلمين رفيدة أنك عيني الثالثة؟ إذا أنت العيون وأنا القصائد، أحبك أحبك يا قلبي الأول والثاني والأخير، أحبك يا سيدتي، أحبك يا أميرة قلبي. ديديكاس حمام ضلع بيشو من حداده لحداده، بيشو حمام بيشو ضلع. بيشو ديديكاس بيشو وديديكاس البيشو.